مطحونة. انت؟ ليش في حدا بيحبها لطنطونة قدي؟ وائل وبعدين معك؟ وشو آخرة هالحركات؟ ما عم بفهم. رجعي لي. شو؟ رجعي لي نور، أعطيني فرصة أخيرة، خليني أرجع أثبت لك مين هو وائل. نور، أنا ما رح مل من كلمة بحبك، ولا رح أتعب من طلب فرصة أخيرة. وائل، أنا هالحكي صرت حافظته، صرت قايل لي إياه مليون مرة. نور. وائل، خلص كل شي بيناتنا انتهى، اتركني بقى. نور، أنا ما عندي غير هذا الكلام، وما رح مل من كلمة بحبك. بتعرفي شو يعني ما رح مل؟ يعني رح ضل وراكي وراكي، وين ما رحتي وين ما اجيتي رح اطلع بوشك. عم تسمعي نور؟ أنا بحبك، بحبك نور.